اليوم الجمعة 8 ديسمبر، واحد البرد كاين كيقتل، وهكاك انا واقفة حدا هاد الواد، واد ولا دخله ديال البحر، الجهة من ورايا البحر، كاين هاد le pont اللي انا واقفة فوق منه. وإلا شفنا لهيه كاين البحر من لهيه. هذوك الطويرات البيضين كيعوموا، الاخرين كيطيروا، الاخرين كيعوموا في الماء.